السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شريف أشرف من قناة انجليزي بالعربي. والنهاردة إن شاء الله ناخد تلخيص وأسئلة على chapter 4 من رواية A Tale of Two Cities أو قصة مدينتين للكاتب الإنجليزي تشارلز ديكنز. طبعا خدنا في chapter 3 لما كانت محاكمة تشارلز دارني ويعيني سيدني كارتون أنقذ حياته، ومع ذلك محدش خد باله من سيدني كارتون، والثناء كله كان على مستر سترايفر المحامي اللي قدر يثبت عن طريق شغل سيدني كارتون ان الشهود كانوا كدابين وان تشارلز دارني بريء وما عملش اي حاجه. فبقول لك after the court everybody congratulated Darnay for being saved. بعد المحاكمه كل الناس هنوا وباركوا لتشارلز دارني على انقاذ حياته. He thanked Stryver for saving his life and honor from that false but dangerous accusation. وهو راح كمان شكر مستر سترايفر، ما شكرش سيدني كارتون خالص، على انقاذ حياته وان هو برأه وردله كرامته وشرفه. وبرأه من تهمة خطيرة زي دي، اللي هي تهمة الخيانة طبعا والتجسس، دي إعدام على طول. Dr. Manette looked frightened when looking at Darnay's face as if he remembered a terrible thing and looked very ill. دكتور مانيت ساعة ما بص في وش تشارلز دارني حس برعب، يعني كأنه خاف من حاجة وافتكر حاجة قديمة جدا مرعبة خلته كان هيغمى عليه من كتر ما هو كان خايف. Cartoon was left alone with Darnay who thanked him for saving his life, but Cartoon turned against Darnay and talked to him in an unfriendly way. Cartoon الناس كلهم سابوه ومشوا وسابوا سيدني كارتون مع تشارلز دارني، فتشارلز دارني راح يشكره كده على إنقاذ حياته، فلف وشه الناحية التانية يعني، وقال له طيب ماشي وبتاع، واتكلم معاه وهو ايه زهقان منه كده in an unfriendly way بطريقة غير ودودة. He told Darnay that he hated his life. وقال لدارني أنا بكره حياتي أساسا and wished he didn't belong to the world as if had nothing good for him nor he was good for the world. وقال له أنا بكره دنيتي وبكره حياتي ومكتئب، وبص ابعد عني بدل ما أخبطك بحاجة في وشك. فقال له أنا حاسس إن أنا ما بنتميش للعالم ده، والعالم ده ملوش لازمة بالنسبة لي، وأنا ماليش لازمة بالنسبة له، يعني إحنا الاتنين مش مستريحين مع بعض يعني. يا ريتني ما كنت اتولدت خالص. الراجل جاي يقول لك متشكرين، وقول له الشكر لله وخلصنا يعني. Cartoon told Darnay that Lucy bit him and cried for him. وقال له تشارلز دارني خلي بالك ان لوسي اشفقت عليك وانت صعبت عليها وعيطت عشانك. and Cartoon wished to lose his life to make Lucy bit him. وقال له اتمنى ان انا افقد حياتي، يعني انا اقدم حياتي كلها في مقابل نظرة الشفقة او العطف اللي انا شفتها في عينين لوسي دي، ان هي تبص لي نفس البصة دي. كارتون turned against كارتون، لا دارني turned against كارتون، لف وشه ناحيته كده. both looked alike in appearance. هما الاتنين شكلهم شبه بعض بالظبط. but Darnay had a better life. ولكن تشارلز دارني كانت حياته أفضل with people around him, but Cartoon cared for no one nor anyone cared for him. سيدني كارتون، الفرق بين تشارلز دارني وسيدني كارتون هما الاتنين شبه بعض في الشكل الخارجي، ولكن بالنسبة للحياة اللي هما عايشينها لأ، تشارلز دارني عايش حياة أفضل بكتير لأن عنده ناس كتير يهتم لأمرهم وناس كتير هما بيهتموا لأمره. ولكن سيدني كارتون لا عنده حد يهتم بيه ولا في حد بيهتم بيه هو كمان، يعني هو ما عندوش حد بيحبه ولا حد بيحب سيدني كارتون، يعني عايش منعزل مع بعضه كده. كارتون was always jealous of دارني. كارتون فضل طول حياته أو من ساعة ما عرف تشارلز دارني هو غيران منه as he felt Lucy loved him، لأنه عرف أو حس إن لوسي بتحب تشارلز دارني في الوقت إن كان فيه while كارتون was attracted by her، في الوقت اللي كان سيدني كارتون معجب بيها ومنجذب ليها but she didn't feel him، ولكنها ما حستش بإعجابه ولا بحبه ده. هي كانت يعني لوسي كانت بتحبت تشارلز دارني في الوقت اللي كان سيدني كارتون بيحب فيه لوسي، ولكنها مش معبراه. القصة القديمة بتاعت كل الأفلام الأبيض وأسود يعني. كارتون went to Stryver's office. كارتون راح مكتب سترايفر where he worked، المكتب اللي هو شغال فيه، زي ما احنا عارفين إن كان شغال عند مستر سترايفر في المكتب. كارتون was in a very bad mood. كان مزاجه وحش قوي that he attacked Stryver when Stryver told him that Cartoon was good at the questions he prepared which defeated the witness and saved Darnay's life. اول ما مستر سترايفر بيقول له شاطر، الاسئله اللي انت عملتها كانت حلوه قوي. هو مستر سترايفر زي ما قلنا كان واجهه مش اكتر، كان الشغل كله كان سيدني كارتون اللي بيعمله، ولكن لان سيدني كارتون كآبه زي ما احنا عارفين، فلو بص في وش القاضي هيديله اعدام على طول.
فكان هو اللي بيعمل الشغل كله وبيخلص كل حاجه، ومستر سترايفر يطلع يقول الكلمتين اللي سيدني كارتون مجهزهم، وياخد هو بقى طبعا الشكر كله. فاول ما قال له الكلمتين متشكرين يا عم على السؤالين اللي انت كنت عاملهم، هم اللي برأوا تشارلز دارني ده، سيدني كارتون يا عيني اتفتح في وشه واتخانق معاه. Cartoon told Stryver that he had always been better than the other since he was at school. فسيدني كارتون قال له خلي بالك بقى، انا طول عمري احسن منك وطول عمري احسن من كل اللي حواليا حتى من ايام ما كنت في المدرسة. He did the homework for the other students and didn't do his. كان بيعمل الواجب للطلاب التانيين وما كانش بيعمل الواجب بتاعه هو. He helped Stryver and did all the work for him. كمان كان بيساعد سترايفر بعد ما خلص مدرسة واشتغل مع سترايفر، كان بيساعد سترايفر وبيعمل له كل الشغل. But Stryver was always in front. ولكن كان دايما اللي ظاهر في الوش كان مستر سترايفر، هو اللي كان بياخد الثناء كله والشكر كله. While Cartoon was at the shade. ولكن كان دايما بيفضل سيدني كارتون في الظل اللي محدش بيشوفه. Where nobody could see. محدش كان بيشوفه. Stryver accused Cartoon that he had no energy or aim to be good. فسترايفر اتهم سيدني كارتون ان هو ما عندوش طاقة يشتغل ولا ينجح، ولا عنده حتى رغبة ولا هدف ان هو ينجح في حياته ويبقى كويس في حياته. But the fact. ولكن في الحقيقة Stryver exploited Cartoon's poverty. كارتون سترايفر كان هو السبب في فقر سيدني كارتون by paying for him to work at his office. لأنه كان بيديله مرتب عشان يشتغل عنده في المكتب to get the most money and fame. وكان هو اللي بياخد معظم الفلوس والشهرة. while كارتون got nothing. في الوقت اللي كان كارتون بياخد فيه في اسنانه كانش بياخد فيه حاجة، كان يدوب مرتب يعيشه بالعافية. سترايفر talked to Darny about Lucy. بعد كده سترايفر كلم دارني عن لوسي showing Cartoon's attraction to her. وقال له كمان إن سيدني كارتون كان معجب بيها أو منجذب ليها to her beauty، منجذب لجمالها. but Cartoon told him that he didn't care. ولكن كارتون قال له معلش والله مش متابع الحقيقة، إن أنا ما عنديش مش مهتم بيها ولا حاجة ولا تشغلني حتى. طيب بعض الأسئلة بقى وإجاباتها. بقول لك in spite of saving Darnell's life Cartoon wasn't noticed. explain. على الرغم من إن سيدني كارتون أنقذ حياة تشارلز دارني ولكن محدش خد باله منه. ليه يا سيدي؟ زي ما احنا قلنا كده إن كان دايما مستر سترايفر هو اللي في الواجهة، هو اللي بياخد الثناء والإعجاب وكل حاجة، وسيدني كارتون زي ما قلنا كان بياخد في أسنانه. وشكرا على كده. هيقول لك ليه يا سيدي. كارتون worked hard to save Darnell's life. كارتون كان شغال بجد واجتهاد عشان ينقذ حياة تشارلز دارني. He prepared the questions for Stryver and proved that the testimonies were not valid. هو اللي جهز الأسئلة لمستر سترايفر وقدر بالأسئلة دي يثبت إن الشهود اللي كانوا جايين يشهدوا ضد تشارلز دارني ما كانوش يصلحوا للشهادة. He showed the court that he looked exactly like Darney. وكمان ورى للمحكمة إن هو شبه تشارلز دارني بالظبط. and that made the court suspect the witnesses answer that Darney was near the English camp. ودي خلت المحكمة تشك في شهادة الشهود اللي قالوا إن هم شافوا تشارلز دارني قريب من المعسكر. ممكن ما يكونش هو، ممكن يكون شبهه حد تاني. But after the trial. ولكن بعد المحاكمة everybody congratulated Stryver and didn't notice Cartoon who was in the shade. ولكن بعد المحاكمة كل الناس باركوا لسترايفر وما خدوش بالهم أصلا من سيدني كارتون اللي كان في الظلال زي ما قلنا في جنبه ومحدش حاسس بيه. Who accompanied Charles Darney? Where did they go? مين اللي صاحب أو طلع أو رافق تشارلز دارني وراحوا فين؟ هقول لك طبعا after not being guilty أو after his innocence، بعد براءته يعني. دارني found himself alone like Cartoon. لقى نفسه لوحده زيه زي سيدني كارتون. so they went to a tavern زي حانة صغيرة كده أو مطعم صغير. where they dined اتعشوا and drank wine وشربوا نبيذ. they talked much about life and love of Lucy. اتكلموا كتير عن الحياة وعن حب لوسي. Mr. Stryver seems to be the lion but Cartoon seems to be a jackal. explain. اللي هو بمعنى أصح يعني كان مستر سترايفر دايما كان بيبقى هو اللي في المقدمة، و سيدني كارتون كان دايما بيبقى تابع ليه. كارتون seemed to be lazy and careless. كان دايما كارتون حس ان هو كسلان ومهمل كده. but he was very clever. ولكنه كان شاطر جدا and better than anyone else. وكان افضل من اي حد تاني واشطر من اي حد تاني، بس ما عندوش هدف في الحياة يخليه يشتغل يعني. He prepared the questions for Stryver to defeat the witnesses but Stryver was selfish and greedy.
هو اللي جهز الأسئلة لمستر سترايفر اللي قدر بيها يهزم الشهود ويثبت كذبهم، ولكن سترايفر كان أناني وطماع. He took the money and the fame, leaving Carton in the shade where nobody noticed them. هو اللي خد الفلوس كلها والشهرة كلها وساب سيدني كارتون يا عيني في الظل محدش حاسس بيه ولا شايفه. طيب how were دارني and كارتون different؟ ايه الاختلافات اللي كانت بين تشارلز دارني وكارتون؟ تعال نقول طبعا الاتنين كانوا شبه بعض بالظبط، بس داخليا بقى لا، كانت الدنيا متغيرة خالص. دارني was careful and decent. كارتون تشارلز دارني كان راجل حريص وديسنت يعني ايه، موثوق او مؤتمن يعني. many people were interested in him. كان معظم الناس مهتمة بيه and worried about him، وكانت يعني مهتمة بيه وبحياته وشاغلة بالها بيه. he loved life and was happy to be saved and to belong to the world. كان بيحب حياته وكان مبسوط بإنقاذ حياته وإن هو بينتمي للعالم ده وعنده هدف وأمل في الحياة. he always had a hope in life. كان دايما عنده أمل في الحياة. while Cartoon was careless and didn't like life as he was lonely. ولكن كارتون كان دايما مهمل وكان ما كانش بيحب حياته لأنه كان دايما حاسس بالعزلة أو بالوحدة. he cared for no one. ما كانش بيهتم بحد and no one cared for him. ومحدش كان بيهتم بيه. he wished he didn't belong to the world. كان بيتمنى إن ما كانش حتى اتولد ولا جال حياة. Cartoon had reasons to be careless and hopeless. Explain. بيقول لك إن كارتون كان عنده الأسباب اللي تخليه مهمل وبلا أمل. زي إيه؟ قال لك كارتون was a clever person. كان شخص ماهر جدا who felt that he was better than others. كان حاسس إن هو أفضل من اللي حواليه but he had a bad luck. ولكن كان حظه تعيس. He was also strange as he was sometimes happy. كان دايما حتى كمان كان غريب شوية في تصرفاته. he was sometimes happy and felt high and sometimes sad and fell down. كان ساعات تحس ان هو مبسوط وحس ان هو طاير في السماء، وساعات تحس ان هو واقع في الارض ومكتئب. when he was young he did the homework for other boys and didn't do his. لما كان صغير كان بيكتب واجب زمايله، ما كانش بيكتب واجبه هو. he studied law with Stryver in Paris and he was far better than Stryver. درس قانون مع سترايفر في باريس وكان أفضل منه بمراحل. and helped Stryver with his lessons. وكان كمان بيكتب الواجب لسترايفر but because Stryver was rich. ولكن لأن سترايفر كان غني while Cartoon was poor. في الوقت اللي كان فيه كارتون فقير سترايفر exploited Cartoon's poverty. قدر استغل فقر كارتون ده making Cartoon work for him وخلى كارتون يشتغل عنده في المكتب. سترايفر got the money and fame while Stryver was in the, while دي مش سترايفر بقى، دي المفروض ان هي كارتون was in the shade. وسترايفر كان بياخد الفلوس كلها والشهرة كلها في الوقت اللي كان فيه سيدني كارتون في الظل زي ما قلنا ومحدش شايفه. where nobody recognized him. محدش يعرفه. he looked exactly like دارني. كان شبه دارني بالظبط and saved Darn's life وأنقذ حياة دارني but دارني had a better respectable life. ولكن دارني كان عايش حياة محترمة while Cartoon had nothing. في الوقت اللي كارتون فيه ما كانش عنده أي حاجة. even in the court. حتى في المحكمة كارتون felt that he was attracted by Lucy to Lucy Manette. كارتون حس إن هو منجذب للوسي مانيت but Lucy seemed to be attracted to دارني and cried for him. ولكن لوسي كانت منجذبة لتشارلز دارني وعيطت عشانه. For myself my great desire is to forget that I belong to it. The world has no God for me. I am of no God for the world. بص أي كوتيشن كده تلاقي فيه كآبة أعرف إن على طول اسمه إيه، سيدني كارتون اللي قاله. فطبعا سيدني كارتون اللي قال الكلام ده لتشارلز دارني after the court as Darnay was saved. بعد ما تم إنقاذ حياة دارني كارتون was sad and hopeless because Cartoon was a clever person who felt that he was better than others. كارتون كان حاسس بالتعاسة لأنه كان شايف دايما إن هو أفضل من اللي حواليه. he had a bad luck. وكان حاسس إن هو حظه وحش. he was also strange as he was sometimes happy and felt high and sometimes sad and fell down. كمان تحس ان هو غريب كده مجنون. كان ساعات حاسس ان هو زي ما قلنا حاسس فرحان وطاير، وساعات تحس ان هو كئيب وهيقوم يولع في نفسه دلوقتي. When he was young he did the homework of the other boys. وكان لما كان صغير كان بيكتب الواجب لزمايله and didn't do his. وما كانش بيكتب واجبه.
He studied law with Stryver in Paris وكمان كان بيدرس القانون مع Stryver في باريس and he was far better than Stryver وكان أفضل من Stryver and helped Stryver with his lessons وكان بيساعد Stryver في دروسه but because Stryver was rich while Cartoon was poor ولكن لأن Stryver كان غني في الوقت اللي كارتون فيه كان فقير Stryver exploited Cartoon's poverty making Cartoon work for him نفس الجملة اللي احنا لسه قايلينها من شوية ان هو استغل فقره وخلاه يشتغل عنده. طيب partly because you pay me to help you but you were far in front and I was always far behind. طبعا ده من غير ما نقول من غير ما نقرأ يعني أكيد طبعا سيدني كارتون كان بيقول لمستر سترايفر when Cartoon turned against him لما كارتون اتقلب عليه أو هاجمه سترايفر always wanted to show Cartoon that Cartoon was less than Stryver كان دايما مستر سترايفر بيحاول يوصل لسيدني كارتون إن أنا أعلى منك وأنت أقل مني وأنا أحسن منك والكلام من ده كله but Cartoon was a clever person who felt that he was better than others ولكن كارتون كان راجل شاطر جدا وكان دايما حاسس إن هو أفضل من كل اللي حواليه ولكن حظه كان وحش but he had a bad luck. He studied law with Stryver in Paris نفس الجملة تاني ماشي ان هو درس القانون مع سترايفر وسترايفر استغل فقره وخلاه يشتغل عنده. طيب you have fallen into your right place and I have fallen into mine انت في مكانك الصحيح وانا في مكاني. ده بقى سترايفر اللي قال لسيدني كارتون سترايفر was always envious of Cartoon كان دايما غيور او كان دايما غيران من سيدني كارتون and wanted to prove to Cartoon that he was a great successful man and better than Cartoon وكان عايز يثبت لسيدني كارتون ان هو كان راجل عظيم وناجح وافضل من سيدني كارتون. although كارتون على الرغم من ان كارتون studied law with Stryver in Paris نفس الكلمتين برضو تاني يعني هو ايه اللي حل الاسئله دي قاعد يعيد ويزيد في نفس الكلمتين اللي هو درس القانون معاه في باريس وكان افضل منه ولكن سيدني بتاع سترايفر كان اغنى منه فعشان كده خلاه يشتغل عنده وهكذا. طيب بقول لك in spite of being alike Cartoon and Darny were different explain على الرغم من ان هم شبه بعض في الشكل ولكنهم هم كانوا الاثنين مختلفين اللي هو تشارلز دارني وسيدني كارتون. ليه؟ هنقول طبعا because Charles Darney liked his life and had a lot of people who cared for him and he cared for a lot of men for a lot of people but Sydney Cartoon was lonely and had no one. سيدني كارتون كان حاسس بالعزلة وما كانلوش حد. Why did Cartoon turn against Darny؟ ليه كارتون اتقلب على دارني؟ هنقول طبعا because he felt Lucy's love towards Darny and while Cartoon felt attracted to her لأنه حس إن لوسي حبت تشارلز دارني وفي الوقت اللي كان هو بيحب فيه لوسي. Why did Cartoon turn against Stryver؟ ليه كارتون اتقلب على سترايفر؟ برضه because Mr. Stryver أو because Cartoon was better than Stryver but Stryver exploited his poverty and made him work for him and Stryver took all the money and fame while Cartoon was in the shade. طيب it was a terrible false charge against you but a dangerous one. كانت تهمة كبيرة جدا ولكنها كانت خطيرة. طبعا هنقول ده كان مين؟ ده كان سيدني كارتون بيكلم تشارلز دارني after the trial بعد المحاكمة. Do you feel that you belong to the world again؟ حاسس ان انت رجع مكانك تاني في الحياة. For myself my great desire is to forget that I belong to it. The world has no God for me. I'm of no God to the world. What does it feel like to be petted by such a fair young woman? She did pity you and cry over you. I saw it myself. I neither want you thanks nor deserve them. Do you think I like you? طبعا ده كان سيدني كارتون بيكلم تشارلز دارني after the trial برضو and they were talking about Lucy and how she was sad for Charles Darney ازاي كانت حزينة على تشارلز دارني. You acted as if you like me but I don't think you do. You acted as if you like me but I don't think you do. طبعا ده هنقول مين بقى؟ ممكن يكون سيدني كارتون برضو بيكلم تشارلز دارني after the trial برضه ولا المحاكمة. You prepared today's case very well.
Every question had its effect. You completely defeated those witnesses. طبعا ده مستر سترايفر كان بيكلم سيدني كارتون after the trial, and when he while he was thanking him for making good questions. The same bad person with the same bad luck. Even when I was at school, I did the exercise for the other boys instead of doing mine. Partly because you pay me to help you, but you were far in front and I was always far behind. You were always somewhere and I was always nowhere. طبعا ده كان سيدني كارتون برضه هو بيكلم مستر سترايفر when they turned against each other، لما قلبوا على بعض وبدأوا يطلعوا لبعض المستخبي. There is never energy or purpose in your effort. You have fallen into your right place and I have fallen into mine. ده طبعا مستر سترايفر to سيدني كارتون when he was بيشرشح له when they turned against each other and when they were fighting each other، لما كانوا بيتخانقوا مع بعض. وبس كده خلص شابتر 4، وانتظروني ان شاء الله في شابتر 5. واي حد عنده اسئله يكتبها لي في الكومنتس او ابعتها لي على واتساب. ويا ريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وقولوا لاصحابكم على الروايه عشان يكملوها معاكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.